وصية قائد سرية سوات تل عفر الملازم الشهيد حبيب الياس. قال الرسول الكريم صلى الله عليه وآله وسلم يوم بدر: والذي نفسي بيده لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر إلا أدخله الله الجنة. ما أشبه معركتنا اليوم مع الدواعش بمعركة بدر، حيث كان المسلمون يومها مهاجرين على جبال مكة ومدنهم مغتصبة من قبل مشركي قريش، كما نحن اليوم مهجرون ومدننا مغتصبة. وصيتنا لأبنائنا في القوات المسلحة من الجيش والشرطة والحشد الشعبي بالتوجه إلى الخطوط الأمامية، وخاصة في هذه الأيام حيث نحن مقبلون على تحرير محافظتنا. وأقسم بالله العظيم إنها معركة لا خسارة فيها، فالشهيد في الجنة والمتخاذل في النار، والكل ميتون، وملك الموت لا يجامل أحدا. توجهوا إلى الصفوف الأمامية إخوتي، وما النصر إلا من عند الله.